ذكيه، قريتي الكتاب سيدي، قريتي كي علاش ما بقيتيش ذكي وما فهمتيش حتى السؤال ديالي يا صاحبي؟ قلت لك قريت واحد الكتاب ما فهمتينيش. حيت ما كملتوش يا صاحبي، قاد هيدا. وكمل الكتاب، خصك تكملو يا صاحبي. تكملوا زعما الساندويش. واللي ضربك ما كيعرفش تيهضر، واللي ضربك على كرشك يا صاحبي. هاد الشيء شوف، تبارك الله. لا تينا الربح اخي جمال، فيك فورمه خالتي. شفت انا ردي عليهم فورمه زوينه. وكنقول لك يا جمال يلاه تريني وما كتبغيش يا صاحبي. احنا نبقاو نمشيو تريني ونخلصوا 300 درهم داك اليوم. لا لا، ما عتخلص والو، غنبقاو ترينيو في الصباح، نبقاو نجريو في الصباح. على حدا كنبقاو حنا يوميا كنجريو؟ لا لا. لا، ماشي يوميا، نهار هي ونهار لا. هيداك واخا. ويلا جريو. لا، اليوم نهار دلع، خلينا مريحين الخير، هاي خلينا مريحين. وخليك مربع. ودرتي باقي ما بغيتش تفهمني يا صاحبي. علاش اخي جمال؟ قريت واحد الكتاب ديال علم النفس. علم النفس؟ اه. شحال ندور، شحال اللي يقول لي شكون اللي ما قراش علم النفس؟ الشهيق والزفير، الشهيق، الزفير، la respiration، la respiration. علم النفس، وانا اللي ما فيا نفس كنهضر معاك. وهذا الكتاب ديال علم النفس كتقول واحد القاعده: قل لي شكون صحابك ونقول لك شكون تينا. شكون صحابك؟ شكون تينا. هايدا خاي جمال. صافي دغيا نسيتيني ونسيتي العشره وشنو اللي جوزنا 30 سنه الخدمه نسيتيها. شكون اللي ما كيعرفكش يا اخي؟ شوف. دابا نقول لك شكون تينا. انا قول لي حدا درتي العائليه، لا. راه 100 درهم ونقول لك شكون تينا. هاك هاك، تستحق. شكون انا؟ تينا هو اللي عطيتيني 100 درهم دابا. هايدا والو خاي جمال. هاي كنضحك معاك اخي نور الدين. اش يا نور الدين اخي؟ انا وياك صحاب ياك؟ اه، ça fait longtemps. لا، بغيت نقول لك انا وياك زعما بحال الخوت. اخي جمال. شفتي انت حنا هذا الجو العائلي. اخي الذي لم تلده امي. شفتي انت هناك؟ اخي الذي لم تلده امي. انت امي وخرجت لك هاد الهضره. انت امي الذي لا يعرفه ابي. نور الدين. نور الدين، حشمت نقول لك واحد الهضره انا وياك. ولكن حدا هاد الوجوه غادي نقولها لك. حشمتي انا وياك وحده الناس غتقولها. يلا اخي جمال، قول، الدنيا هانيه. نور الدين. جرتيني واقف عليك. ايوا هو ثقيل الخاوي واقف عليا انا السلوم. نور الدين. دابا عاوتاني غتقول لي اخي الذي لا اخي جمال، انا كنضحك معاك. شفتي انت هنا؟ صاحبي تلفن. ما بغيت منك شي فلوس. وصلتي اللفن. اجا انا كنضحك معاك يا صاحبي، رجعتي صباح عرفتي انا الشيء كنضحك معاك. الحمد لله. الا شفتي كيبكي معاك. عارف اللي كاين. متعصب معاك. والله الا عارف. شفت بروحك راسك بحال غتبقى في الدافع. هايدا خي نور الدين. شفنا غلطوا جوج ولا انا كنعاود الترا ما يخرجكش. نور الدين. دابا بغيت منك شي فلوس، بغيت منك واحد 5000 درهم. شحال؟ 5000 درهم. والله يا اخي جمال، فلوس موجوده على الله، شكرا وسير. انا شنو هذا درهم؟ واش عمر 5000؟ كتفرع عليا اخي نور الدين. اللي كتفنى عليا تقول لي 5000 درهم في الظروف، انا ملي كنصلي كنحشم يا ربي. واخا سيدي، سلمنا لك 5000 درهم، فويا حطوا داري. دغيا. هو فويا. سنين هذا لا، دير اللي موراه. لا، دير اللي موراه، لا قاس عليك، دير اللي موراه حيدو. دير اللي موراه نكون مريض، دير اللي موراه نكون يلاه مريض، دير اللي موراه اجي موراه. الشاهده بين هذيك عطوا داري الاربعه. الاربعه هذاك، لا، الاربعه اللي موراه. خي جمال. نجيك صريح. شنو؟ عندي غير 3000 درهم. شحال عندك؟ 3000. انا هبقى نسالك 2000. يا ديري خيرتي، انا سلمت لك وجينا تسالني. والله حتى صبر عليك ولا خدا جبتي يا خي نور. وزعما الحق الله العظيم، اول مره كنشوف جمال محتاج هي اليوم. جمال واقف على فلوس. بوس. كيفاش؟ خاصك الفلوس. والله غير بوس. كيفاش بوس اخي نور الدين؟ محتاج واقف على فلوس. والله تتبوس. هيدا خي نور الدين. غدر صاحبك على الفلوس. حيت عارف راسي بلا سلفانك عم بوس لك رجلك وما تردانيش. شكرا الله عليك. اغي اسكت اخي نور الدين، هاد اليومين بايت فايق من العواول. علاش لاباس اخي جمال؟ اغي اسكت، راطين. راطين؟ باش راطين؟ جاوب بوحمرو. شنو جاوب؟ بوحمرو. بوحمرو هنا ماشي ليه. شنو جاوب؟ بوحمرو. قديم. واش باقي صاحبي شحال كيموت بوحمرو؟ وحنا في 2024 ما كاين غير كورونا، ما كاين غير l'hépatite A، l'hépatite B، l'hépatite C، ما تعرفوا كامل كفيتامين. سبحان الله، كل واحد فينا باش مريض. اللي ما وليتش مره وخرج فيه غير روح. والمرض فيه وفيه، كاين المرض اللي عنده الدواء وكاين الدواء اللي عنده مرض. المرض. بغيت نقول لك زعما كاين اللي مريض وكاين اللي مريض. جمال هذا مريض. عنده. ماشي بحال هذا مريض. رجع بحالك. جينا نطلبوا على الراجل. رجع بحالك باش تطلع على الراجل. يجي يطلعوا راجل يديك خاوي الله يمسخك. كاين اللي مريض الله يشافيه، كاين اللي مريض الله يعفو عليه، اللي فيه محمد الله يشافيه، اللي فيه السكر الله يشافيه، اللي فيه شي مرض الله يشافيه. شوفوا اللي مريض الله يعفو عليه. اشريف كاريت بيل شحال كنا شريناه؟ 200 مليون ديال الاورو. ايوا رونالدو بعناه ب 300 مليون ديال الاورو. بيلينغهام شريناه ب 700 مليون ديال الاورو. تقول لي نديو شي ليغا؟ لا الليغا ديالكم اجي فطرتي بعدا. وراك 20 درهم تفطرني ولا؟ شحال بعتو رونالدو؟ 200 مليون اورو. وما عندك شي 20 درهم شي عند مدرب تيفطرك، سير الله يعفو عليك. وكتجبر الله يعفو عليه. خاي مفضل الغبرة. واش عندك الديك؟ واش عندك؟ لا سمع حتى الديك. ما فتش عليا تلقاني جالس في قهوة عبد الرحمن، لا خدمة لا خدمة. دم القهوة؟ عبد الرحمن. والله ما ديالو. والله ما ديالو، الخاوة ديالو ساكن في سان باولو، هو مقابلو. هو مقابلو، تينا مقابلو. واشريف واش الهضرة في الناس نساها، بدل الموضوع ولا مشي بحالي. واخا انا نبدلو الموضوع. الخياط اللي في راس الحومه هذاك المحل ديال حسن. والله ما ديالو، والله ما ديالو، داك النسيم ديالو هو كيكاريلو تتوريني انا. خلي عليك عباد الله صاحبي، ضروري تهضر في عباد الله. عرفتي ما كتهضر. بدلنا الموضوع ولا مشي بحالي. واخا نبدلو الموضوع. بوتيك بوتينا هذاك سماها على بنته. والله ما بنته، والله ما بنته، بنت اخته اصلا ما كيولدش تتوريني انا. والله يعطينا وجهنا صح. ما عرفتش جلست معاك جوج دقايق تما كاع جبت شي حومه كاملة، ما نسيتي حتى شي واحد. جبت لك عز العرب. ديك عز العرب، ديك الدريوش. هاد اليومين يجبروا الطوموبيله عامرة بالحشيش، والله ما ديالو. والله تا ديالو، والله تا ديالو اصلا كيبيع شري فيها تتوريني انا. يرحم والديك، خلي عليك عباد الله صاحبي. هضر راني حاضر، انا حاضر، هضر عليا صاحبي. واخا انا نهضر عليك. عن كسيري وهضر عليا. اجي باقي كتسعى. ايوا كاملين كنسعى والله. لا حيت شحال ما شتي هو واقف في باب الجامع. ما قلتلكش جاب الله واحد ديال الوالدين كيعطيني 200 درهم في النهار. انت ما مسعود. اشنو انت كتينا مسعود؟ شحال ما داز؟ انت دازت اليوم قول لي شحال يعطيني؟ 500 درهم. 5 دراهم. ايوا صافي. والله يا اخي المدة ما شفناه من 200 درهم حتى 5 دراهم حشومه كاع. ويكون السيد ملهي مع ولادو ولا كيبني. غادي يبني على طاريو. ها هو يبني ولا جالس في باب الجامع. الله يعطينا وجهك 4 ساعات. يعطينا وجهك ديال الكلوفيه الفضولي. قبل ما نعدلوا هذا السكيتش هذا مشينا للسبيطار ديال الامراض العقلية نعملوا واحد الدورة. دكتور. oui. ممكن نتسالى شوية؟ مرحبا. دكتور. شفت ديك السيد كيدير راسو باغي لاباس. هذاك مسكين كان كيبغي واحد السيدة وما جوجش بها pauvre. ومن الحب ما قتل. دكتور. شفت هذاك كيدير راسو مع الحيط؟ هذاك هو اللي جوج بها. دكتور. انا ما جيتش نهضر لك على هذا ولا هذا ولا هذاك. انا اصلا دكتور نهضر لك على راسي. شنو؟ دابا كيجيو يقولوا لي انا كليت وانا ما كليتش. ما تخافش. يقولوا لي انا مشيت وانا ما مشيتش. لا ما عندك. يقولوا لي هضرت وانا ما هضرتش. انت فيك انفصام في الشخصية. كيفاش انفصام في الشخصية؟ ازدواج في الشخصية. زعما مريض شخصية. انا مريض شخصية يعني فيك جوج شخصيات. كيفاش؟ غنكتب لك واحد الدواء غير راسك. واخا. ولكن خصك تداومو. الله يرحم والديك. انا 800 درهم. الله تعالى يحفظك يا الدكتور ديالنا. الله يعاونك. اجي لهنا اجي. انا غير 400 درهم. شحال فيها الشخصيات؟ جوج. واخر ما يخلصش. باقي دابا تمشي عند الطبيب صحيح صحيح ما فيك والو دكتور. oui. كنموت. لاباس عليك. كنجي نعطس ما كنقدرش. ça marche. كنجي نتفوه ما كنقدرش. OK. كنجي نقدر ما كنقدرش. ça marche. غنعيش. لا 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 غادي تعطس وتسعود وتعمل كلشي. لا لا tous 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 ارا فلوس. ديرو شو دكتور؟ شحال عندك مخلوع وصفاريك لاباس؟ انت ما عندك تخاف في واحد المرض وراثي. ما يمكنش يا دكتور يكون فيا مرض وراثي. علاش ما يمكنش؟ حيت حتى واحد ما في العائلة ما مريض بهذا المرض. منك عندي ان شاء الله. شوف عتبع عاد من كرامة، عتبع عاد من كمبه، عتبع عاد من كروكي، عتبع عاد من فيدوره، عتبع عاد من العاصر، عتبع عاد من بغري، عتبع عاد من الحد، عتبع عاد من شك. بعد مني يا دكتور. شنو بالجوع انا ولا؟ الا كنت كناكل هادشي يا دكتور كاع ما نوصل عندك. واش عباد الله الدكتور كيحيد لك جميع انواع المأكولات. كيمشي يضرب احسن فريتوراس. تبارك الله عليك.